Monsieur le khair alaikum, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui, comme une recette هايلة اللي هي la tropézienne avec ma touche personnelle اللي ما شفتوهاش من قبل. Alors avant de commencer نقول لكم راني وليت après une absence de 15 jours ولا هكاك لا غالب j'étais malade. الحمد دوكا ان شاء الله je suis de retour. Alors هاد la recette لازم تبعوها étape par étape parce que فيها la vidéo هذه فيها بزاف les astuces. Alors تبعوها jusqu'au bout. بسم الله نبداو بلا recette. Alors نبداو بلا pâte briochée. بسم الله عندنا 15 grammes de levure biologique, 80 ml de lait tiède, 50 g de sucre, 100 g de beurre fondu, 2 œufs, une cuillère à soupe d'eau de fleur d'oranger. تحبوا ديروا le zeste de citron, انا ما درت le zeste, درت la vanille. عندنا 300 g de farine et la pincée de sel اللي ما ننساوهاش. Alors, vous prenez votre pétrin ولا تحبوا تعجنوا باليد كيف. Alors, تحطوا le lait tiède كما قلنا avec la levure biologique et le sucre. هنا شويه وتخلطوهم avec une cuillère شويه ماشي حاجه باش يتخلطوا les ingrédients. Après تزيدوا la farine tamisée bien sûr avec la vanille. انا زدت معاها la vanille هنايا. تحبوا ديروا le zeste كيما قلت لكم. Voilà. هنا زدت l'eau de fleur d'oranger et le beurre fondu. Voilà. هي ديروا كامل les ingrédients à la fois, d'accord. وتخلطوا. هنا زدنا les œufs. Et voilà, le tout يتخلط avec le crochet. Hein. Alors تبداو بفيتاس مينيمال حتى فيتاس ماكسيمال تطلعوا بالعقل كيما راكم تشوفوا هنايا exactement. Alors هنا لا بات تعجنوها 10 minutes pas plus sinon تسخن وتخسر لكم لا بات d'accord. Voilà. هاي لك لابات وجدت شوفوها كيفاش جات تري بيل بات. كيفاش تعرفوا لابات راهي ناجحه؟ شوفوا كي تجبدوها هكا تجيكم ما تتقطعش. فوالا هنا درت ان بو دويل دون ان ريسيبيون باش نحطوا لابات تاعنا تخمر. فوالا الوغ تخليوها تخمر لو ماكسيموم. تحبوا ساعه زوج سوايع، انايا خليتها 2 وشويه. فوالا خليوها تخمر وتغطيوها افيك ان بابي فيلم دائما ما تنساوش. Alors, نحكي لكم شوية على هاد la tarte. Cette tarte a pour origine la ville de Saint-Tropez اللي هي en France. C'est un pâtissier une boulangerie لتما وسماها سما هاد la brioche la tropézienne pardon. Voilà l'histoire تاعها وكانت en 1955. Voilà l'histoire. هذه هي. هنا كيما قلت لكم نكملوا مع لا روسيت تاعنا. نديروها في بابي فيلم. هنايا après ما خمرت elle va doubler de volume. هكذا تخليوها après تنحيو le papier film bien sûr. Et voilà. هنايا vous dégazez la pâte تاعكم. Voilà. هكذايا. Très bien. هنا ديروا شويه farine sur le plan de travail تاعكم ماشي بزاف. رشه خفيفه باش جوست ما تلصقناش la pâte. Voilà. ونحطوا la pâte. زيدوا رشه خفيفه من الفوق باش ما تلصقناش. Et voilà, vous j'aplatis la pâte avec le rouleau بالعقل ما نعبزوش بزاف. بون هنايا كاينين اللي يحبوا لا تروبيزيان تكون اون كوش فين يعني لا بات تكون رقيقه وكاينين اللي يحبوها فريمون تكون خشينه. انا كاينه اون كوز علاش درت لا بات دوك تشوفوها معايا شويه رقيقه رققتها باسكو في لافان راكم رايحين تشوفوا واحد اون توش بيرسونيل في لا تروبيزيان ما شفتوهاش كامل افون. فوالا هنايا رققت باسكو حبيت يكون ان اكيليبر دو غو. دوك كي نلحقوا لهاديك ليتاب نعاود نولي لكم هنا باش تفهموني. الوغ هنا جي بري ان امبورت بيس ودرتو في لا فارين باش ما تلصقليش باش ما يلصقليش مع لا بات. فوالا هنا كيما قلت لكم تحبوها رقيقه تحبوها خشينه. انا كيما قلت لكم حبيت يكون ان اكيليبر دو غو يعني لا بات اي لا كريم بلس حاجه واحده اخرى ومن بعد تشوفوها تبعوا لا فيديو باش تعرفوا لا سوربريز. الوغ اللي ما يديرش هذيك ليتاب اللي حنديرها يديرها الا حب خشينه ماشي مشكل تجي
نورمال. فوالا انا درت هادوما صغار رقاق والخشينه ما درتلهاش، هذيك ليطاب اللي غنديرها درتها شويه خشينه عليها. فوالا هذه هي اكزاكتومون. هنا نحيو ليكسي دو بات باردون. فوالا وهذيك اللي تبقى شوفوا معايا ما تعجنوهاش، لموها برك. شوفوا كيفاش راني نلم فيها، ما تعاودوش تعجنوها. فوالا ليجيرمون كيما راكم تشوفوا. اي فو فورمي لا بول، اون بول باردون، و تعاودوا ترجعوها تكمل الخميرات تاعها. داكور لو طون نكملوا هادوما. تري بيان. فوالا ترجعوها لو ريسيبيون. فوالا تري بيان. ونحطوهم في لو بلاطو. تري بيان. فوالا ديروا باردون ما قلت لكمش ان بلاطو فيه ان بابي كويسون بيان سور، وتحطوا لي تروبيزيان تاعكم. اي فوالا هنايا رفدت لي 6 هاد لو بلاطو هذا رفد لي 6 بياس. هنا on va préparer la dorure تاعهم. alors درت ان اوف، اون بانسي de sel بلس لا فاني. دوك نديرها باسكو كي كنت نفيلمي نسيت لا فاني ابري تفكرتها وزدت درتها. فوالا لا فاني ليكيد. فوالا اون غوت شي حاجه وتخلطوها avec une fourchette. Voilà باش نحلو هذاك لوف. Très bien. Et vous prenez un pinceau et vous étalez les œufs بلا ما تعبزوا على لا بات. une remarque هنا ديروا les œufs ديروا لا دورور قبل ما يخمر، قبل ما تخمر لا بريوش تاعنا. فوالا وتخلوها هنايا تزيد تخمر اون دوزيام فوا. هايليك لا دوزيام تاخت اللي قلت لكم درتها شويه كبيره. فوالا خليتها شويه خشينه على الاولى. شوفوا voilà. On va préparer donc la crème mousseline. La crème mousseline عندنا 2 œufs, 100 g de sucre, 60 g de maïzena, vanille et sel bien sûr, ou عندنا 500 ml de lait chaud ou là 500 g kif kif. D'accord. Alors, bien sûr, la méthode de la méthode crème pâtissière, le sucre, les œufs et la maïzena, le sel ensemble avec un fouet. Voilà. تخلطوا très très bien كيما دائما نقول لكم في la crème pâtissière. تخلطوا très très bien avec le fouet manuel pour éviter les grumeaux. Voilà. Très bien. Voilà. هنايا تبداو تحطوا لو لي شو هذاك بالعقل لا باش ما يطيبش البيض. ترميو لو لي شو وتخلطوا en même temps. Voilà, ترميو la moitié après le mélange تاع les œufs et tout. ترميوه كامل فوق le reste تاع le lait chaud. Voilà. تحطوا كامل لا كونتيتي. جو بريسيز كامل لا كونتيتي باسكو تنقص شويه لي ميزور يخسروا. لا باتيسري لازم كلشي يكون بريسي. فوالا هنا لا فاني ما نحطوهاش حتى طيب لا كريم باش غير نحيوها من لو فو نرميو لا فاني. فوالا شوفوا لا كريم كيفاش جات ليس بزاف تهبل ما شاء الله، خرجت شابه تري بون. جربوها وقولوا لي رايكم. فوالا تري ليس ما كاش لي غرومو كلش نت. هنا كي جوست ابري تحطوها dans une assiette une assiette creuse باش تكفيكم وديروا بابي فيلم او كونتاكت باش ما تجيكمش هذيك لا كروش، ما ديرلكمش لي بكتيري هذوك. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا. تري بيان. ما تخليوش كامل الهواء في لاسيات. داكور. تري بيان. فوالا وتخلوها تبرد à température ambiante. ما ندخلوش لا كريم باتيسير الفريجيدير s'il vous plaît. alors هنا اون فوا ما بردتش بزاف انا خليتها 5 minutes. تبعوني مليح. خليتها 5 minutes à température ambiante. درتها ابري درتها dans un pétrin كيما راكم تشوفوا dans le pétrin ودرت avec le fouet bien sûr تاع le pétrin. شوفوا تخلوا لا ميثود تاع لا كريم موسلين
تبعوني مليح، تبردوها بلو فوي فيتاس بالعقل في الاول شويه مينيمال، ومن بعد روحوا فيتاس ماكسيمال حتى تبرد كيما راكم تشوفوني. اون فوا تمسوا لو ريسيبيون تلقاوه بارد، لتما تروحوا ديروا لي 60 غرام دو بور يكون بارد. جو بريسيز تخرجوه من الفريجيدير اون بوتي مورسو وتحطوا بالعقل مورسو بمورسو، بالعقل يعني مورسو يكونوا صغار، داكوغ، حتى تطلع لكم لا كريم تاعكم. جو بريسيز انكور لو بور يكون بارد. فوالا هاي ليك لا كريم موسلين طلعت، شوفوها شحال شابه، تري نيت، بزاف شابه، ما كاش لي كرومو، شوفوها ما شاء الله. جات فريمون وبنينه بنينه. جربوها وتشوفوا واش راني نقول باللي صح. فوالا جربوها وقولوا لي وبعثوا لي في لو جروب فو روتور افيك سومي كيك سور فيسبوك، باتوا لي نشوف لي فوتو. هاي ليك لا تروبيزيان وجدت. فوالا شوفوها كيفاش تنفخت ما شاء الله. الا حبيتوها كيما قلت لكم خشينه اكثر تقدر تنفخ لكم بلوس، مي ما تفتحوهاش بزاف، انا حبيتها تكون هكذا رقيقه، داكوغ. دوكا on va préparer la surprise اللي هي لو كراميل. alors لو كراميل راح يكون enrobé كامل في باردون، لا تروبيزيان راح تكون enrobé في من الفوق في بلو كراميل اللي هي ماتوش، ما شفتوهاش من قبل. فوالا باش يجي هذاك، باش يجي لا تروبيزيان تجي كروستيونت افيك لا كريم موسلين فاني، بيناتنا ما نحكي لكمش. سي تري تري بون، جربوها وقولوا لي رايكم. فوالا دعاوي الخير برك، هذا ما كان. فوالا شوفوا كيفاش هنا نعطي لكم ان بيتي كونساي. كي تكونوا تخدموا في هاد ليتاب روحوا غير بالعقل، بالكو تحرقوا يديكم ولا سي تري تري دونجرو، باسكو لو كراميل ديروا يدكم في النار وما ديروش يدكم في الكراميل، بزاف الحرقه تاعها وحدها. الوغ ما مديت لكمش لا ريسيت باردون. عندكم 50 غرام دو avec 150 غرام de sucre cristallisé و تخلوها تغلي sur feu doux حتى تولي لكم مارون كيما راكم تشوفوا فيها. الوغ une petite astuce، ديروا دائما كي تروحوا تخدموا ان كراميل avec de l'eau ماشي كراميل اسيك، ديروا الماء قبل لو سكر بصح او ميم طون، يعني ما ترموش لو سكر ومن بعد لو، رميو الماء ومن بعد السكر سينون لو سكر يتحرق. فوالا هنا راني نفتح في لا تارت تروبيزيان، شوفوا كيفاش خرجت لداخل ما شاء الله. فوالا هنا جي بري اون بوش ا دوي، لا دوي كانولي سامبل. نتوما لو ديكور اللي حبيتو، انا درت تروبيزيان اما فاسون، كل واحد واش يحب يدير، سي دي غو. فوالا هنا لا كريم ما كاله تعاودوا زعما تخلطوها ولا سي بون راهي واجده، خلوها دائما ا تمبيراتور امبيانت، جو بريسيز قبل ما تخدموا بها بيان سور. فوالا مي اون فوا ديروها في لو غاتو اي تو سي بون تبات داخل الفريجيدير، سينون تفسد. تري بيان باسكو فيها الحليب لي زو اي تو. فوالا هنايا وجدنا لا بوش، تري بيان. فوالا نبداو نخدمو. فوالا انا جي شوازي cette décoration et voilà très bien. هذه لا بروميير ديكو، هذه الكبيره. فوالا شوفوا كيفاش نفخت بلوس بالعاني، حبيت نوريها لكم. هنا جي بريفيري ندير دي روزاس تكون شابه. لا تارت هذه ما درت لهاش لاكوش كراميل كيما قلت لكم قبل، نعاود نفكركم ما درت لهاش لاكوش كراميل. الوغ جي بريفيري نديرها خشينه باسكو راح يكون زوج، راح يكونوا دو غو، راح تكون لو غو تاع لا بريوش بلس لو غو تاع لا كريم، يعني ما درتش فيها الكراميل. باغ كونطخ الاخرى درت لا بات رقيقه باش يكون ان اكيليبر دو غو انتر لا بات بريوشي، لا كريم موسلين et le caramel. Voilà. هنا ديروا لي روزاس في كامل لا تارت كامله بالعقل. تري بيان. فوالا سوبر. هنا من الفوق هذه درتها اون تارت يعني كلاسيك، درت لها لو سكر غلاس من الفوق، يعني ا لونسيان لا باز تاع لا تروبيزيان تجي هكذا افيك دو سكر غلاس من الفوق ولا كريم من الفوق في الوسط، داكوغ. فوالا هاي ليك
هذه خليتها لكم سامبل. فوالا ما شاء الله. هذه كي يجوكم ضياف الله يبارك ما شاء الله تحمر الوجه. فوالا هنا تاني درت دي غوزاس هكذايا تانيت. قلت لكم سي دي غو كل واحد واش يحب يدير. فوالا الوغ ماذا بيا تجربوا مي ريسيت وتبعتوا لي فو روتور نشوف لي فوتو تاعكم ونفرح بهم في مون جروب فيسبوك لو جروب تاعي اللي اسمه فو روتور افيك سومي كيك و ما باج فيسبوك اللي هي سومي كيك et ma page Instagram اللي هي سومي كيك. Voilà. مرحبا بكم. J'attends vos retours. Abonnez-vous. Je suis plus présente sur Instagram que YouTube parce que YouTube لازم تفيلمي لازم المونتاج لازم فيه بزاف des étapes. Alors نطول فيه ماشي كيما انستغرام وفيسبوك. جو سوي اجور فيه ميم لو جروب فيسبوك اوسي راني اجور فيه كتر. دوك اني كتبتهم لكم هنا من تحت. روحوا مرحبا بكم. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو وتقولوا لي رايكم اون كومونتير وتقولوا لي واش راكم حابين نزيد ندير لكم. مالغري كاينه اون ليست راهي في راسي قالوا لي عليها في كلكو لايف هكا قالوا لي كلكو زابوني ديري لنا هادي راهم جايين ما تقلقوش غير بالعقل. حبيت بعد لابريز بعد باردون لابسونس هذيك ندير لكم حاجه جديده اللي تفرحكم. فوالا ان شاء الله تجربوها كامل. هنايا j'ai pris mon ardoise et je suis en train de décorer l'ardoise. Voilà. هنا كنت حندي هذيك ادغوات ما قلت لا ندير الاخرى parce que la décoration تاعها est différente. Voilà. En tout cas la photo راكم رايحين تشوفوها sur Instagram et Facebook سومي كيك. فوالا تشوفوا لي فوتو كامل. هنا نخليكم تسمعوا. فوالا راكم سمعتوا القرمشه. ان شاء الله تجربوها وان شاء الله وشهيدكم في الجنه. الوغ نستنى فو روتور. ان شاء الله عجبتكم لا فيديو. ابونيفو. مرحبا بكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.